بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أفضل الخلق ومن والاه عليه أفضل الصلاة والسلام. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جايه لكم بوصفة صغيرة صحيح، بس ما شاء الله تجربتها حلوة جدا، وكل اللي جربها من سنين السنين أجدادنا وأمهاتنا وكله بيتعالج بيها. حاجة كده ببلاش، دي طبعا للكحة. انتوا عارفين ان انا مريت بتجربة كورونا وكان عندي كحة ناشفة وكده، بس بصراحة الوصفة دي وهم. ده ورق جوافة يا جماعة، ورق شجرة الجوافة اللي انتوا شايفينه قدامكم ده ورق شجرة الجوافة. طبعا احنا بنجيبه وننشفه، بيفضل من السنة للسنة. عايز تستعمليه اخضر الايام دي بتستعمليه زي ما انتوا شايفين كده. احنا بنغليه اهو، وبتاخديه على الفطار. ده مغلي ورق الجوافة اهو قبل الفطار، او بتاخديه في اي وقت، بس يستحب ان هو يكون من غير سكر. لو مش قادره تشربيه من غير سكر ممكن تحطي معلقه عسل نحل، او تحطي معلقه سكر صغيره. ما تنسوش اللي جرب الوصفه ما ينسانيش في دعوه حلوه.